السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شاهد مواطن جزائري يرد على غضب المغاربة بسبب عدم أكل بعثة المنتخب الجزائري التمر والحليب عند وصولهم المغرب الرباط في الفندق. إذا بداوها بالمشاكل بعد المغاربة، قال لك غضب كبير بسبب عدم أكل التمر والحليب. إذا تبعوا معنا خوتي وش قال أول مواطن جزائري يرد. السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس بخير الحمد لله. انا عندي رسالة لخوتنا المغاربة، راهم دايرين على حالة هادية. قالك وصل الفريق الوطني للمغرب، حقيقة استقبلوهم ما شاء الله، يعطيهم الصحة، بارك الله فيهم. هادي تاع حطوا لهم التمر والحليب، الله غالب، هما عندهم اوامر ما ياكلوش، واللي حاب ياكل ياكل، اللي ما حاب ياكل ما حاب ياكل. وما شكيت انا جزائريين نقول لهم ما تاكلوا، ما حبوش ياكلوا، ثم درتوا عليها حالة. حنا باش نقول لكم، حنا ماناش دايرين فيكم ثقة، ما دمتم عندكم صهيون ساكن معاكم. شوفوا للأمانة كي جا عندهم ماكرون والزوجة تاعو ماكلاوش تمر. حتى رئيس الصين عندما كي جا ثاني ماكلاش، ماشي غير المنتخب الجزائري. وعايش معاكم وخرجكم من الديور، كيفاش حنا نديرو ثقة ناكلو تمر ولا حليب؟ يا خويا نحب ناكل تمر ولا حليب، ناكلو في بلادي. عندك الحق، ناكلو في بلادي يا خويا. الله غالب، انتم بعتوا دينكم للصهيون اللي خرجكم من دياركم، وجات حط لي تمر وانا ولا حليب، تقول لي زعما استقبلنا. يا خويا انا كنت شخشوخه في بلادي، عندي تمر في بلادي الحمد لله يا ربي. يا خويا ما كان لا ديروا دعايات، ما حبوش يشربوا، الله غالب ما نديروش فيكم ثقه، بعتوا دينكم الصهيون. هذا ما كان لا تحلوا فمكم ولا تبلبلوا، ما حبوش ياكلوا، ما ناكلوش، سالونا سبحان الله وبحمده، ما ناكلوش. ايوا عندنا اللاعبين يخافوا على رواحتهم، الله غالب عندكم صهيون، كما عندكم صهيون وي ناكل تراب تاع المغرب ناكلو. مادام عندكم صهيون ما كان لا تغنيو لنا وديروا وتبلبلوا الدنيا وكلش، غير ما كان لا غير يحفظ قشوركم، فهمت؟ غير يحفظ قشوركم. هنا عندنا الفريق الوطني خدا اوامر، ولا قالوا له ولا ما قالولوش، هذيك ربي عالم. ما حبش ياكل تمر، ما حبش ياكل الحليب. كنتو تقول هذوك اسمه في سازي كان يقول لك ناكل تمر تاع نطاياهو وما ناكلش تمر تاع الجزائر. هذه نسيتوها في سازي، هذاك بولحية الكلب هذاك قال لك ناكل تمر تاع نطاياهو وما ناكلش تمر تاع الجزائر. يا خويا احنا ما ناكلش تمر تاع نطاياهو، ما ناكلوش. هذه هو اللي قالها في زازي، اللي قالها هذه ما شفتوهاش، هذه ما شفتوهاش. في زازي قالها مباشرة، قال لك ناكل تمر تاع نطاياهو وما ناكلش تمر تاع الجزائر. يا خويا ما ناكلوش تمر تاع نطاياهو، من حبة من كاريها وما تسالوناش. ما دام عندكم صهيون، عندكم كيساسي صهيوني هو اللي قالها، قال لك ناكل تمر تاع نطاياهو وما ناكلش تمر تاع الجزائر. ما كان لا ديروا لنا دعايات ولا تبلبلوا، ما ناكلش ماكلتكم ما دام عندكم الصهيون وبعتوا دينكم. والسلام عليكم. يعطيك الصحة يا شيخ، كلام منطقي، لا ثقة في بني صهيون، صدقت ما فيهمش لمن، وهذه هي. وشكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم. ما تنساوش خوتي لايك للفيديو باش تطلع القناة. شكرا لكم على المشاهدة.